السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الإخوان؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، أموركم هانية، جمعة مباركة للجميع. مع أخوكم ديما نتمنى أن الأمور ديالكم بخير وعلى خير، وإن شاء الله بإذن الله يدوز الويكاند ديالكم موفق. اليوم الموضوع اللي بغيت نطرق ليه على حسب ما شفت بعض الفيديوهات وبعض الشياتة اللي كيستغلوا هذه القضية الفلسطينية، وسورتو هذه القضية ديال صفقة القرن، كيستغلوها ضد المغاربة. كما أن المغرب أصبح حامي إسرائيل وأصبح يدافع على إسرائيل، حتى أنه أصبح يحارب الفلسطينيين في غزة أو الضفة الغربية. على العموم أنا بغيت نجي نوضح ونغسل شوية الودنين لهاد الشياتة هادو اللي كيكرهوا كل ما هو مغربي، وكيكرهوا الملك ديالنا الله ينصرو، وكيكرهوا اي حاجه فيها طابع مغربي. على كل حال هذه مساله معروفه، مرض نفسي عندهم ساكن. انا غادي نوري الجزائر دابا اش كتسوى عند فلسطين. كنهضروا ديما على الجزائر داعمه لفلسطين. هذا هو الدعم الاول ديال الجزائر لفلسطين. هي خيمه فيها اقل من 10 اطر طبية، أقل من 10 أطر طبية، يعني من 6 حتى ل 8 أطر طبية. وهاد الخيمة هذه كاينة في غزة. هذا هو الدعم الجزائري الوحيد، بعيدا عن الإعلام اسمحوا لي، عن الإعلام وعلى البروباغندا ديال الشياتة كارتيزانا مالكا اي بي دوتر. هذا هو الدعم الوحيد ديال الجزائر لفلسطين. خيمة صغيرة فيها أقل من 10 أطر طبية، زعما بقليل من الدولارات لا غير، وبعض الشعارات بطبيعة الحال كما تعودنا على هذا النظام الجنرالات الفاسد. غادي نوريكم دابا اللي ما كتعرفوش، غنوريكم الدعم المغربي. الدعم المغربي هو مستشفى عسكري كامل وبأموال الشعب المغربي وبموافقة الشعب المغربي ملكا حكومة وشعبا، حتى أنه في هذا المستشفى على مدار الساعة وعلى مدار العام بكامله تجرى فيه des opérations حتى على القلب وعلى المدى الطويل. يعني juste pour vous montrer le niveau de cet hôpital militaire installé à Gaza et depuis des années، واللي كندوي فيه الفلسطينيين، سواء كانوا فلسطينيين كيشاركوا في المظاهرات أو كانوا فلسطينيين مجروحين بالقرطاس أو أطفال أو شيوخ أو نساء أو وبالمجان. فهنا كنشوفوا بأنه راه الفرق كبير ما بين ديك الخيمة ديال بلاد البترول والغاز، بلاد مليارات الدولارات. كنشوفوا هنا الدعم الحقيقي للشعب الفلسطيني. هذا هو الدعم، وبفضل السيادة الحكيمة ديال سيدنا محمد السادس الله ينصرو. دونك هاد لا بروباغوند ديالكم نتوما كبرتوا فيها، الله يستر. انا كندوي على بيان سور كندوي على الطبقه اللي كتكره المغرب والمغاربه للاسف، اللي المغرب وحل لهم ما عرفتش انا واش كينعسوا كيفيقوا بالمغرب ولا هما توت فاصون مربين على هادشي، مربين على هاد المساله ديال الكره المغاربه، وداك الشيء جاي من بومدين. على كل حال انا علاش درت هاد الفيديو هادي؟ حيت واحد الشيات دخل عندي وخلى ليا قال لي باننا حنا كمغاربه خناهم ضد فرنسا في الاستقلال، يعني العكس ديال الواقع، تماما العكس. اما قضيه الشعب الفلسطيني، فبما ان الان كاينه القضيه ديال صفقه القرن وكلشي كيهضر على صفقه القرن، الشعب الفلسطيني عامه 90% لا يعرفون عن قضيه الجمهوريه الوهميه شيئا، و10% يساندون الجمهوريه الوهميه. والجزائر فيما كانت في فلسطين تحاول أن تلصق عالم العصابة ديال البوليزاريو في جميع الحالات. يعني هي مظاهرات، هي أي حاجة كتكون شي مناسبة كتحاول أنها تلصق
الدرابو ديال البوليزاريو. وللاسف ان هاد الدرابو ديال البوليزاريو كما كتعرفوا كامل، الى حيدتوا هذيك الهلال والنجمه ديال الدوله العثمانيه او ديال الاتراك اللي كانوا مستعمرينكم، فهو علم فلسطين. اذا هنا نطرح سؤال كبير جدا. بما ان بملياراتكم عملتم على تقسيم المغرب، عملتم على تخريب دولة إسلامية اللي هي المملكة المغربية، وبأكثر من 550 مليار دولار. يعني خاصنا كميوات ديال الفلوس باش نهزو هاد المبلغ الكبير. فلماذا تخسرون فقط دولارات قليلة على فلسطين بخيمة وبالشعارات، لا غير، بالشعارات فقط، حتى أنكم تنفقون فقط لأخذ الصورة عندكم هي باش كتعاونوا فلسطين، أما في الأرض ليس هناك شيئا. على العموم، أنا تلقيت الخبر بأنه نائب فلسطيني في الاتحاد الأوروبي دافع على جمهورية الصحراء الوهمية البوليزبالية التي مصطنعة من طرف جنرالات الخرائر. أنا أقول لكم، هذا هو منافي أنايا، أن المغرب خاصو يشوف المصلحة ديالو. فبما أن السلطات الفلسطينية تعادي المغرب والوحدة الترابية في المغرب، فالطز في السلطة الفلسطينية. بلدي أولا، وعاش الملك وعاشت المملكة المغربية، والسلام عليكم.